السلام عليكم. اليوم غادي نطرقوا في هذا الفيديو على كيفاش تحسبوا la note ديالكم pour Entrée express وكيفاش تعرفوا ال score ديال كل entrée. المهم، اول حاجه، Entrée express غادي تديك البلاصة ال anglophone، يعني كندا كلها من غير كيبيك. كيفاش ت vérifier la note؟ كتدخل لهاد le site، غنخليه لكم في ال description. Normalement اول حاجة كيعطوك des questions. مثلا هنا الا بغيتي، هذا راه site officiel، les questions اللي خاصكم تجاوبوا عليهم باش يلا ت calculer يو ال score ديالكم. اول حاجة votre état، واش mariage annulé، conjoint de fait، divorcé، séparé légalement، marié، jamais marié، veuf. المهم هنا كتختاروا سميتو l'état ديالكم. نقدروا نقولوا par exemple jamais marié، حيت هنا الا درتو marié خاصكم تدخلوا حتى ال conjoint ديالكم، واش عندكم دراري، واش عندكم شحال من حاجه. Donc نديرو jamais marié. هنا l'âge normalement كيكون على 110. الا كانت عندك قل من 30 عام كيعطوك l'âge complet، الا كانت عندك اكثر، المهم على حساب عاوتاني. نقدروا مثلا نديرو 25 par exemple. هنايا le niveau d'études، شنو عندكم، شنو الدبلوم اللي عندكم، واش ما عندكم والو، يعني ما كملتوش lycée، عندكم الباك. هنا واش عام في l'université، يعني قريتو عام وحبستو. هنا DEUG ولا DEUST ولا DUT ولا اي حاجه. المهم حتى البكالوريا راه نفسو نفس هذا. Au moins deux certificats، يعني عندكم certificat plus au moins l'un de ces diplômes a été obtenu، يعني par exemple licence، وهنا ال master، maîtrise ولا الدكتوراه. نديرو مثلا master. Avez-vous obtenu، زعما واش عندكم certificat ولا ديبلوم ولا grade ولا اي حاجة canadienne. Normalement هنا الا كانت oui غادي يزيدكم 15 نقطه، الا ما كانتش غيزيدكم والو. الاغلبية ما كيكونش عندهم. هنايا normalement résultat linguistique، كاينين deux. الا درتي non غيقول لك انت ماشي admissible، خاصك ضروري دوز على الاقل، المهم خاصك دوز ديال français، حيت الاغلبية ديال المغاربة كيمشيو ب Entrée express française. نديرو TCF Canada، كيدوزو كلشي. هنا عندك ربعة: l'expression orale، l'expression compréhension orale. L'expression orale على 20. الا بغيتي تحصل على ال C1 خاصك تجيب فوق 14 باش تحصل على ال C1. هنا عندك compréhension orale، الا بغيتي تجيب فوق ال C1 523، فوق 523. نفس الحاجة بالنسبة ل compréhension écrite، 524، désolé، compréhension écrite. و l'expression écrite خاصك تجيب فوق 14. الا جبتي C1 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 فهادو كلهم غتزادك 50 نقطة على ال score ديالك. نديرو مثلا جبت كلشي C1 par exemple. المهم انا ما جبت C1 في كلشي باش جيت. هنا لا بغيتي دوز مثلا ال IELTS، ولا نقولوا هنا par exemple ما جبتش كلشي C1، ما هذا جبت فيه 498. Juste une chose par rapport TCF، الا جبتي قل من 10 هنا note éliminatoire، خاصك تجيب على الاقل 7، CLS 7. هنا الا جبتي قل من 458 خاصك تعاود. هنا الا جبتي 400، قل من 453، قل من B2+، خاصك تعاود. هنا الا جبتي قل من 10 عاوتاني خاصك حتى هي تعاود. هنايا الا بغيتي تزيد تنفخ النقطة ديالك، زعما الا ما جبتيش مثلا في كلشي C1 وخفتي ما تجيبش ال score، كتدخل مثلا كدوز ITS. انا كدوز ال ITS، هنا خاصك تجيب فوق 5.5 باش يتحسب ليك. نقولو جبتي 6 هنا، حتى هنا فوق 5.5، نقولو حتى هنا 6، حتى هنا فوق 5.5، نقولو 6، وهنا حتى هي فوق 5.5. خاصك تجيب فوق 5.5 باش يلاه يتقبل ليك. هنا l'expression de désolé expérience de travail، هنا يعني اللي دوزتيهم في كندا، الاغلبية ما دوز والو. ولا تسنى، bien sûr، désolé. شحال عندك من زعما années de travail؟ نقولوا مثلا عندك هاد désolé ما قريتهاش مزيان، mais شحال عندك من années de travail، شحال عندك من expérience؟ نقولوا مثلا 3 ans. غير une chose، في الوراق كاينه lettre de référence. خاصك تجيبها من ال société ديالك. مثلا الا درتي 3 ans هنايا، حيتاش ال max هو 3، ماشي ال max mais صافي من 3 ans النقطة كتكون الاعلى، اعلى نقطة كتكون 3 ans. الا مثلا درتي 2 ans غتنقص لك شوية النقطه. مثلا درتي 3 ans وخدمتي في ثلاثة ديال الشركات في 3 ans، خاصك تجيب lettre de référence من كاع دوك من الشركات بثلاثه، بحال les références، هذا اش كيدير وصافي. هنايا شحال قري، شحال l'année d'expérience ديالك à l'étranger؟ اغلبية aucun. واش هنا عندك posséder un certificat de compétence d'une province؟ زعما واش عندك شي certificat de compétence؟ Province كيعطوا واحد ال certificat، قول لا، اغلبية ما كتكونش عندهم. ولا واش كيكون عندك une offre déjà، دبرتي على شي offre في marché travail؟ هنا الاغلبية عاوتاني كيكون لا. Point supplémentaire: avez-vous un certificat de désignation؟ يعني واش province بحال كتعطيك واحد ال certificat de désignation؟ لا، ما الاغلبية ما كتكونش عندو. واش عندك شي واحد époux، conjoint ولا un frère، المهم شي واحد من عائلتك هو كيكون عنده citoyenneté canadienne ولا résident permanent؟ المهم الا كان عندك راه مزيانه، الا ما كانش عندك non. هنا calculer vos résultats. Voilà، âge 110، niveau de scolarité، المهم كيكون كثر، الا كانت عندك الدكتور كتزادك النقاط. هنايا par exemple هنايا لاحظت واحد الحاجه، هنايا ما عندكش première langue officielle، يعني zéro. هنايا خديتي désolé désolé، هنايا une chose يمكن غلطت فيها. فين هي؟ هيا هنايا ما عندكش expérience كندا. Voilà، هادي هي la note ديالك 448. هنا مثلا هنا المهم الغلط اللي كنت قلت لكم هو انني l'expérience هادي حتى هي في كندا. هنا مثلا الا جبت C1، يعني جبت C1 في كلشي، كنقول 448، دابا شوف شحال غتولي، غتزادني 50 نقطة، 481، donc presque تقبلت. ها هي تزادت هنا 50 نقطة. Voilà. المهم هاد ال score ديالكم كيفاش كديروه؟ ملي كتدفعوا، الاغلبية كيدفعوا la partie française، كتجوا لهاد le site، غادي نخلي لكم lien ديالو في ال description. هنايا مثلا اخر وحده دارت le 15 افريل 2026، و score، اخر score هو 4000، هزو هو 419، هزو 4001. المهم الا بغيتو تعرفوا كاع les rounds، كتمشيو هنايا vérifier les rounds précédentes، هنايا كيطلع لكم مثلا كاع les rounds. مثلا في 15 افريل داروا هاد linguistique 2، 14 افريل المهم داروا catégorie l'expérience. ملي تكون عندك expérience canadienne كتزاد شوية ال score. هنا programme des candidats province، هذيك اللعبة ديال province اللي كنت وريتها لكم قبيله، هزو 324. كيهزو بزاف من هادو كيعيطوا ليهم بزاف. Pour française مثلا هنايا الا جينا نقلبو pour français، كيهزو مثلا le 15 افريل هزو 419، le 18 مارس هزو 393. يعني هادو هما السكورات اللي كيكونوا. غير واحد الحاجه، مثلا هنايا le 8 اوت هزو 481، يعني يقدر شي مرة يطلع، mais غالبا ما كيطلعش بزاف، فهمتي؟ ما مرة كاع، مرة انا بقيت عاقل كنهزوني في هادي مرة كاع طلع، ماشي زعما ماشي شي حاجه. يعني هذاك ال score اللي شفنا قبيلة 441 قبل ما ندير كلشي C1، زعما يهزك في الاغلبيه. غير هو حاول تزيد النقطة ديالك، زعما الا كنتي دوز IELTS خاصك دوز، زعما الاحسن دوز هنايا وصافي. هادشي ما كاين. المرة الجاية ان شاء الله غادي ندوي لكم الا بغيتو تاخدو على مني تجو هنايا لكندا شنو هما الاوراق اللي خاصكم تجمعوا، وفي فيديو اخر نحاول ندوي لكم على سميتو bridging program، الا بغيتي تاخذ واحد مثلا certificat canadien. وشكرا.